نحن أعضاء المجلس الوطني التأسيسي، نحن مبتدأ والأخرى خبر، والخبر مرفوع. باش نسألك، شكون أكثر واحد كان يعجبك في المجلس التأسيسي؟ sûrement خونا ابراهيم القساس، على خاطر un personnage في حد ذاته un phénomène. أما أحسن المرأة تستنى راجلها في الدار وتعلم أولادها وتحط راجلها في تسكر. خلينا نتكلم، المرأة الباهية اللي تحط رجلين رجلها في الماء السخون وقت اللي يروح للدار. هالقصص وهي وهالقصص وهي وهالقصص وهي، وسع بالك شوي، راهو خلونا بالهف وكلونا الظلف، تلزينا للسلف، هدو نكلو العلف. تي بالله العظيم الشعب ياكل في الظلف. لان ثم ناس رجلها مقصوصة وقاعدة تعاني، وحنيه قاعدين نستعرضوا في كاساتيرنا البرة هنا ونشربوا في التاي والقهوه. يا من تحت السواهي دواهي. قصص يضحك وعنده موس تحته. امبارح بشوف فصل فصل، كلمة كلمه، حرف حرف، زنقه زنقه، ثمش حاجة تعدل. اصبحت مهزله في مجلس تاسيسي، من بنتوميه للقصاص مهزله. هذه مهزله سيد الرئيس. مجلس تأسيسي، المجلس التأسيسي محرزية. مش ماخذة بالخاطر، مانيش صعيبة، مانيش نصيح. يا لهوي يا خرابي يا ندمتي يا فضحتي يا لهوتي يا لهوتي. والله مبروكة مباركة. فرصة تاريخية باش نقدم تصوري اللي قدمته. كل تعلمنا منها برشا حاجات، منها كلمة dégage هي كلمة فرنسية وتتنطق dégage dégage. معناتها بالفرنسية، راهو بالفرنسية تنصوا على dé، dégage dégage، معناتها بالفرنسية تقولوا dégage، واحنا قلنا لها بالعكس بطريقة أخرى، التوانسة قلناها هكا dégage dégage dégage، بابام بابام بابام. ولي ابو القاسم اصله عبد القاسم. خير الدين التونسي وابو قاسم شابي. اتحفتنا، هما اللي ما خليو حتى شيء، جماعة les 3 ans اللي فاتوا اتحفونا بما فيه الكفاية معناها. المجلس هذايا اصبح سوقا للبيع والشراء. فكهاني وبحب الفاكهة وبموت في الموز والمانجا. لا، سنية بن تومية أحسن واحد. إياك من الكذب الكذوب وإفكه، فلربما مزج اليقين بشكه. الله الله. ياسر الضحك بالكلام الفرنسي نتاعك. On doit instaurer des nouvelles relations basées sur le respect réciproque et mutuel. طب حد فيكم كلمها بقى، بلاش أنا أكلمها. المدارس باظت يا جدعان. bon، بالنسبة للمجلس التاسيسي اكيد من غير شك سونيا بن توميه. الكلب وتقول انه معناتها وفي اكثر من الانسان، معناتها وهي تحب الربيع وتحب معناتها الانسان يكون وفي، ما لقاتش الوفاء في الانسان ولقاته في الكلب. ضحك بالضبط المرأة. لذا أدعو أن تحسب لها الحكومة ألف حساب كي لا نكون في سوق العقاب أو يكون حوارنا حوار الترشان والكل يعتقد أنه صاحب الرأي الأفضل، فيكون فشل الحوار قبل انطلاقة. حيه نبني بلدنا لبنة. مش نعيط للسمير. والله يعني بطبيعتي قاعد نستنى في المشروع اللي اقترحته معناها في المجلس التأسيسي نتاع دار الشهداء، باش تنموا شهداء ونشوفوا معناها شنو عيشتهم غادي، فما معناها الضوء موجود، ماء موجود، ونشوفوا حور العين كيف انهم. ابسط شيء للحكومة التونسية ان تكرم شهدائها وتعمل لهم دار للشهيد، هي امور رمزية في كل ولاية يلتقي فيها الشهداء في كل مناسبة على الاقل. نعم يا اختي. حسيت ان ال message ما كانش باش يوصل، كان معناتها باللغة الفرنسية. انا ندبهم. بكل تواضع نقول s'il y a quelqu'un معناتها qui maîtrise la langue française c'est moi. لا، واثقة من نفسها، مش واخد بالها. Peut-être l'accent, ça fait longtemps que j'ai pas parlé en français, ça fait 10 ans, mais أني نتقنها ونعشقها اللغة الفرنسية. الله غالب. Thank you very much أخي.